في الفيديو ده حابب إن أنا أعرفكم على الميزة الجديدة اللي نزلت مع آخر تحديث لسامسونج نوتس، وهي ميزة الماث سولفر. مبدئيا سامسونج نوتس هو البرنامج اللي لونه أورنج ده، اللي بتقدر إن أنت تكتب فيه بقى مفكرات، تكتب فيه تذكيرات، تكتب فيه حاجات بالقلم. فهو ده سامسونج نوتس. هتفتح نوت جديدة، وبعد كده هتدوس على الثلاث نقط، وبعد كده هتختار turn on math solver. turn on math solver هو إن أنت لو كتبت أي معادلة دلوقتي بإيدك بالقلم على الموبايل، الميزة دي هتحسب على طول المعادلة أوتوماتيك. بمعنى مثلا 1+1 هتساوي كام، هيبدأ يحسب. عايز تكبر الموضوع أهو وتجمع مثلا حاجة أكبر فتساوي كام، هيحسب. هتلاقي مثلا أنت عايز تضرب رقمين في بعض مثلا، تمام، تسيبه يحسب. لو عايز إن أنت تقسم رقمين على بعض أهو، هتسيبه برضه هو هيحسب أوتوماتيك. عايز تطرح رقمين مثلا من بعض أهو، زي ما انتوا شايفين هتلاقي ان هو بيحسبها. ممكن ان انت تعمل جذر عادي، تمام، او ممكن ان انت طبعا هو انت تقدر ان انت اهو بص زي ما انتوا شايفين بتبقى باينه ازاي اهي. ممكن ان انت تنزل تعمل مثلا جذر تكعيبي اهو مثلا. عايز تعمل باور، رقم باور حاجة مثلا اهو شغال. كل حاجة بقى معاك شغالة، تقدر ان انت بقى تتحكم عموما في الميزة دي، وان هي قاعدة تحسب لك بقى كل المعادلات، كل الاشكال، كل الحاجات اللي انت عايزها، وارقام كبيرة وارقام صغيرة، كل اللي نفسك فيه. الميزة دي طبعا انا واثق ان هي مدعومة على الاجهزة اللي معاها اس بن، تمام زي ما انتوا شايفين. بس الاجهزة اللي مش بتدعم الاس بن اعتقد ان الميزة دي عمرها ما هتكون موجودة في سامسونج نوتس بتاعها للاسف. طبعًا هي حصرية كانت للتابلت بقى لها فترة، وحاليًا نزلت أهي. أنا معايا S24 Ultra والميزة شغالة معايا، فأكيد طبعًا S25 Ultra وال24 Ultra، وممكن تلاقوها إن هي مدعومة لل23 ولل22 كمان. برضه يعني شيّكوا على الموضوع ده واتأكدوا منه وبلغوني في الكومنتات، وأتمنى تكون الميزة عجبتكم وتكون أفادتكم، ومع السلامة.